يا صباح الهنا وصباح الجمال عليكم يا اجمل اخوات في الدنيا. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يلا بقى يلا بقى جينا كده للفيديوهات النهائيه ان شاء الله لفرش الشقه، والحمد لله انا كده خلصت كل مجهوداتي، يعني ما بقاش عندي طاقه تاني. زي ما انتم شايفين، فاكرين الاوضه دي كنا سايبينها كده؟ فاكرين ولا لا؟ كنا سايبينها يعني شطبتها معاكم وسبتها زي ما هي كده. فضيت طبعا الدولاب قدامكم، فاكرين الازازه اللي كانت في الدولاب؟ فاكرين ولا لا؟ اكيد انتوا فاكرين. بس قبل ما نبدا كده اي حاجه وقبل ما نشوف هنعمل ايه، لايك وشير وسبسكرايب للقناه. وتعالوا بقى كده نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بصوا كده، يعني انا بدات امسح دولابي كله زي ما انتم شايفين. نقلت طبعا الاوضه رجعتها زي ما كانت، مسحت الدولاب مسحه كويسه. كنت محتاجه بصراحه ان انا اغير المفارش، بس يعني قلت الموضوع ده هيعطلني ان انا اخرج والكلام ده، فهقضيها كده المره دي وان شاء الله. وانا بحط الهدوم الشتوي بقى، يعني يكون مكاننا نضيف ويا دوبك نطلع براحتنا نجيب كل حاجه. طبعا كل سنه وانتم طيبين بمناسبه المولد النبوي الشريف. طبعا جت متاخره شويه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. طبعا كلنا اليومين دول شغل المدارس ده مجننا، وبنطلع نشتري حاجات، وانا نفسي لسه ما طلعتش، ان شاء الله هطلع. بصوا كده، بدات بقى ان انا امسك الدولاب زي ما قلت لكم، اظبطه كده واروقه واخليه زي الفل، ومسحته مسحته بالميه والله العظيم يا جماعه. وبصوا ظبطته خالص، وبدات زي ما انتم شايفين كل واحد ارجع له هدومه زي ما كانت. بس قلت لهم بقى ايه، اللي هخش الاقي الدولاب بتاعها متبهدل هحكم عليها تنزل الدولاب كله تاني وتعمله. هشوف يمكن العقاب ده يخليهم يخلي بالهم شويه. انا بحط لهم لبس النوم كده لوحده، ولبس البيجامات اللي بيقعدوا بقى في البيت كده لوحدها وكده، ومعلقه لهم اللبس التاني زي ما انتم شفتوا. وعايزه اقول لكم ان اصلا الدولاب كان فاضي، لان كان فيه هدوم كتير يعني مش نظيفه، وكنت بغسل كمان. انا بقى اما باجي احط بيجامات البيت او السوتات بتاعت البيت وكده، بعمل زي ما انتم شايفين كده، عشان ايه؟ ان هو اللي يشد حاجه يجيبها كده ويلبسها، ما يقعدش يدور على البنطلون في حته وده في حته. بحط البنطلون في قلب الجاكيت كده وبطبقه بالشكل ده، بيبقى سهل وبيبقى شكله حلو كمان في الدولاب. انا هعمل كل الدولاب كده. ده السوت بتاع احمد، كنت بظبط له هدومه كده، اللي هو حتى احمد يعني بخليه قريب، اللي هو يمد ايده كده يجيب الحاجه. خلاص لحد كده زي الفل. طبعا هو في فرق كبير يا جماعه، انتوا اكيد فاكرين الشكل ده والمنظر. اول ما بدأنا كان شكله يغم، صح؟ دلوقتي تحس ان كل حاجه بسم الله ما شاء الله منوره، كل حاجه ليها زهوتها. بصوا بقى، كنت بغسل هنا وببدأ ان انا انشر على المنشر وانا بروق كده وبشد الحاجه. الضرفه بتاعت الدولاب بقى وقعت، فسبتها بقى ايه يعني، هو يبقى يحطها زوجي يعني وكده، ابقى اظبطها ويحطها. مش هعطل على حاجة، اصل انا لو عطلت على حاجة هفضل اقول بكرة بعده النهاردة، فكان كفاية كده بصراحة. بسجل لكم الفيديو وانا بعمل الغدا، فكنا بنوطي على الاكل بقى لحسن يبوظ. تمام. يلا خلينا بقى زي ما احنا. خلاص كده انا كنت ظبطت كل حاجه، وهبدا بقى ان انا افرش. بالامانه بس عشان تبقوا عارفين، اليوم بتاع الدولاب ده كان نفس اليوم اللي انا عملت فيه الشقه وكده. ده اليوم الفرش بقى النهائي خلاص. هبدا بقى ان انا المع بقى من على يعني كله خفيف خفيف كده، لان كل حاجه نظيفه وزي الفل. يا رب عام دراسي سعيد عليكم يا رب، وموفق للجميع، وكلنا كده نبقى طالعين من العام ده مبسوطين ان شاء الله. يلا بينا. انا مش عارفه هو ايه اللي بيطير ده، انا مش فاهمه. عايزه اقول لكم والله وانا بفرش كده برضو عدت تاني تنفيض بقى وظبطت كل حاجه. يعني رجعت تاني نفضت الدنيا ومن اي تراب وكده، وكنست زي عادي كاني بروق يعني. بس مش مهم، على الاقل كل حاجه في مكانك رايقه. اللي هو لو انت حتى شلتي وروقتي كل يوم مفيش مشكله، مفيش حاجه هتتعبك، وكل حاجه هتعمليها في الشقه هتظهر. الحقوني بقى من نفسي بقى، عشان انا خلاص بقى كنت بعمل ايه في الحيط انا بقى، اما انا لسه مرشاها بالخرطوم. ربنا يهديني والله، والله ربنا يهديني. يلا حطيتوا لايك ولا لسه؟ انا شايفاكي على فكره اتفرجتي كده وما حطيتيش لايك. لا حطي لايك بقى واكتبي لي كلمه حلوه منك وشجعيني كده ان شاء الله، يعني عشان ابدا انزل معاكم فيديوهات كده، ويا رب يكون الفيديوهات دي بتفيدكم ولو بحاجه بسيطه. انا من الناس لو اتفرجت على فيديو روتين بيشجعني. انتوا ايه؟ اكيد بتتشجعوا. يلا قبل ما الجو يسقع بقى ونخاف بقى ونقول ايه ده، احنا نقعد تحت البطانيه عشان يعني احنا مش مريحين نفسنا خالص في السقعه، مش قادرين نقوم من السقعه، في الحر مش مفرهدين، مش عارفين نعمل حاجه. يلا تنشطي، ولو وراكي حاجه كده قومي اعمليها وبسرعه كده. زي ما انتم شايفين بقى، انا فرشت السرير بتاعي، قلت افرش لون كده يكون حلو بقى كده، يليق مع الجو اللي احنا هنعمله دلوقتي.
والله عايزه اقول لكم ان انا دايما اقول ايه ان انا استعد يعني للمدارس، بس عشان اكون صريحه معاكم انا ما كنتش بعمل اصلا النظافه دي يعني عشان خاطر المدارس، بس عشان خاطر انا كنت بقالي فتره كبيره اللي هو كنت تعبانه طبعا، وبجد ما كنتش بقدر الحمد لله يعني على كل حال. فقلت الشقه ما ينفعش ترتاح اكتر من كده، آه كفايه على كده. لكن انا كنت ممكن ايه لو العادي يعني لو انا الحمد لله كنت سليمه وبعمل وكده ومفيش حاجه اتركنت عندي كده، كنت بستنى شويه في دخله الشتاء اللي هو بقى ايه اظبط كل حاجه بالمره، احط هدوم الشتاء كمان. بس زي ما قلت لكم انا ما كانش عندي وقت ولا كان ينفع استنى دقيقه تاني مش يوم. الحمد لله زي ما انتم شايفين كده انا جايبه ملمع فريده ده برضو كويس جدا، بدات ان انا بقى المع بيه كده الخشب واظبط الدنيا، تلميعات بسيطه بس كده وخلاص زي الفل. لا لسه قافل الباب. بس بص تلميعات كل حاجه لمعتها ما خليتش حاجه. ان شاء الله ربنا يقوينا ويقدرنا كده ونستعد لولادنا. يعني قولوا لي يا جماعه الاسعار بتاعت الشنط والدنيا دي نعمل فيها ايه يا جماعه؟ يلا الحمد لله الواحد نزل اتصدم، ايه الاسعار دي؟ ايه الجو ده؟ يعني المفروض اعمل ايه يعني؟ بس يلا الحمد لله. صدمات صدمات. انا حسيت ان احنا بقينا المدارس زي العيد، اللي هو العيل لازما يجيب لبس للمدرسه ولازما يجيب، يا حبيبي ما انت عندك. يعني مثلا انا السنه اللي فاتت جايبه لكل عيل عندي طقمينه هو اللبس اللي هيتلبس السنه دي، لا عايزين جديد كانه عيد مثلا. واول يوم المدارس ما ينفعش نلبس لبس كان عندنا، ما هو الطقم، وايه المشكله يعني؟ لا عايز طقم جديد. يلا ما علينا، خلينا نفرحهم برضو ونعمل لهم اللي هم عايزينه، نعمل اللي علينا ونشوف. عايزه اقول لكم بقى انا قلت ليه، عشان قلت لهم ان السنه دي يعني مش عايزه اجيب لبس خالص، لو عندي لبس كتير نفس الالوانات وكده فكفايه لبس ونجيب شنط بس. لا هم مصممين، فربنا يهديهم ربنا يهديهم. بصوا بقى هنا بقى كنت بادئه ايه اللي هو كان المغرب هيأذن كده، فكنت بادئه الاوضه دي خلصتها ونزلت عملت غدا قصدي عشاء يعني. وبعد كده طلعت بقى عملت الصاله وكده اللي هو الريسبشن وكده. بصوا تلميعات حتى الستاره كمان. والله العظيم عايزه اقول لكم حاجه، اقول لكم سر كده بيني وبينكم يعني. الماسوره بتاعت الستاره دي اللي بمسحها، اللي هو انا بعمل نفسي بمسحها، بس انا اقول لكم الصراحه للامانه يعني انا كنت غسلاها جوه بالسلكه او ربنا بتعرفيش ليه يعني ما فيهاش حاجه، بس هو انا خلاص هو مرض بقى، ربنا بقى يهديني بقى. انا حطيتها كده وهبدا ان انا يعني ايه هلفها كده يعني اللي هو هربطها كده يعني في بعضيها عشان ما تقعش في الارض لحد لما اخلص بقى مسيح وكده. يلا بينا. جودي هنا كانت واقفه جنبي عامله نفسها بتساعدني اهو، بصوا عامله واخدين بالكم انتم من اللي حصل. بقول لها ركبيها يعني عشان انا مش طايلاها فهرفعها باي حاجه كده. المفروض يا جماعه الستاير دي مش علينا، بس احنا مش هنتكل على حد من غير ما نسمي عشان ما فيش حد يزعل يعني، بس يلا احنا هنعمل حاجتنا بايدينا. بس هي عايزه تحطها دلوقتي فانا بقول لها لسه ما خلصتش، لما اخلص نبقى نحطها. خلاص كده تقريبا ما فيش اي حاجه ناقصه. ما شاء الله بصوا اللهم بارك كل حاجه في مكانها. انا كنت راضيه قمه رضا فظيع. مسحنا اهو ظبطنا كل حاجه ورجعنا كل حاجه زي ما كانت. ايه رايكم بقى؟ طبعا دي هركبها دلوقتي عشان وقعت كل حاجه باينه. انا بصراحه ما رضيتش احط الستاره الثالثه بما ان يعني ايه الجو حر وكده، فقلت كفايه. بصوا هنا بقينا بالليل اهو عشان تعرفوا مش بكدب عليكم. لايك بقى وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم في فيديو جديد واسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.